المانيطات هادو كاملين، اي مانيطه فيهم 20 درهم المانيط. اليوم جينا للفقيه بن صالح وبالضبط لرحب الطاليان، وجينا باش نشوفوا واش كاين الهوته في السلعة ديال الطاليان ولا لا. تفرجوا في الفيديو، فيه شلا ما يدار. مانيطات ديال ال Play ها هما، هاد المانيطات هادو كاملين، اي مانيطه فيهم 20 درهم المانيطه. فيهم النواع والشكلات، كاينه هادي هادي كاملين 20 درهم الوحدة. وراه هادو راه هوته، راه فراسك راه كاين اللي كيديروا 300 400 درهم المانيطه، هادو دير لهم 20 درهم. هنايا casque هذا تيقول لي سوا 20 درهم، casque مزيان. هذا هو راه baffle، ها هو فين ملي كتزيد ملي كتنقص، وفين كيتحط l'appareil التليفون اللي كتبغي تخدم به ولا شي حاجة. شحال اخويا هذا؟ شحال؟ 40. داكشي باش كتجي. هذا شحال كتقول لي؟ هذيك 40، 30 بيع ديالو. 30 درهم. شو هاد ال projecteur هذا قداش فيه؟ هاد البولات هادو كاملين، 2 4 6 8، ها هو ال prise ديالو وملي كيتعلق. شحال اخويا هذا؟ 120. هذا 120 درهم. راه فين مشاوير دابا؟ ما بغيتوش انا ما نبقى نتساوى معاك، نقدر ندير لك 70 درهم. علامة الزمن الجميل ديما ديما ديما. الناس اللي كتبغي تريني ال barre fixe ها هي مليح. شحال اخويا هادي؟ 200 اخويا قطعتين. 200. 50 درهم اصاحبي. فيل من الصين، فيل على قدو، فيل ولاد عمر ولاد. شحال باص؟ المواد الغذائية 5 درهم اي حاجة، طون spaghetti، les biscuits، الشكلاط، اللعيبات هادو، السردين، ديموات، confiture، ماروخا، هادشي كامل 5 درهم القياس. مازال واش خايب ديال الماطر اللي كيبغيو مرايات هكا stylé في هاد الليل، هادي هيكل زوينة. شحال اخويا هادي؟ بشحال؟ هذيك 30. 30 درهم هادي، 30 درهم فيها المشاوية هي 30 درهم اللي قال فمك. شحال اخويا هادي؟ هادو بجوجات، هادو ندير بجوجات وحده. وحده مسيه بعدا ولا؟ لا مسيه ما والو، مولاي خدام وكيتشارجو، انا ما عنديش. كذبش على الله صاحبي، والله ما عندي chargeur. مسيه وتكون en marche. بغيت الاخرى en marche، والاخرى ما شارجيناش بال chargeur ديالها. نقول لك واحد الكلمة، الاخرى شارجيناها ب chargeur 24، راه فينا هو ما ديالهاش. شارجاها. شارجاها وهي كاين اللي فيها 29 من الداخل. 29 زوين. شحال كتقول لهم؟ بجوج. بجوج. تعطيني 40. شحال تقول في هذه اخويا؟ هذه واحد 40. 40. شحال الفرق؟ هادو جوج ب 40 40. داك صاحبك القزامي ولا هي التخوتينات ديالك؟ شو قداش؟ السوق كان عامر بزاف، ولكن غير بالحريفيه. ملي كنقول الحريفيه هما الناس اللي كيشريو من عند الناس اللي كيجيبوا السلعة من برا، يعني الناس البراني ما كاينش. الناس اللي كتجي تلقى عنده بلاكا اسبانيا وهو جايب بالراس وكيبيع السلعة ما كاينينش، يعني اغلبية غير الحريفيه. والحريفيه قالبهم في راسهم، يعني فاش كيكونوا حريفيه كيكون الثمن شوية طالع، على عكس فاش كيكونوا الناس ديال اللي كيجيبوا السلعة من ليه كيكون الثمن شوية هابط. فهذوك الناس فاش كيجيو هادو كيشريو من عندهم جملة. الله يسهل على كل واحد. كانت هذه الحصيلة ديال اليوم، ونتشوفوا في الفيديو الجاي.